رمزية هذا اليوم احنا من كل العالم وكل اسرائيل احنا نقول رغم الموت سنحيا ورغم الحزن سننبت وفي كل يوم ننبت شجرة وفي كل يوم ننبت شهيد ونحب كل الشهداء ونحن أوفياء للشهداء بأننا صابدون على هذه الأرض منزرعون في هذه الأرض نموت واقفين ولن نركع وبالتالي شهداءنا هم أحياء عند ربهم يرزقون.